اخر عود وشنو يتمرن؟ اوه انت ما تقليش عندك مرون وجهك بكريش، ما تقليش عندك. هسه اللي يشوفك مشرمها يو انت يوم يمك. اسكت، انت مالك شغل، خليني بواسي واصحصح على العالم. ابتكيت وهم راضي، امشي يا معود، ابو الاعلان منتظرنا. ولك هم صحيح، ولك واحنا منا بقور ورزق جاينا. امشي عم امشي. حج لعبت روحي، جبتني من هناك لهنا. وين المحل؟ هذاك المحل وصلنا له. حج انا راح ارفع لك وانت تكبس. يا اخي ابدا وزن حكي. الك ولا لك. واخيرا وصلنا للمحل مالك مال الحلاقة. بس قل لي رحمه لامك، وين محلك بتشون؟ خويا ما يتي مكانه وين صاير؟ صاير مقابل مدخل التاكسيات ومجاور عقار الرحمن وعقار الباشا، وقريب على جراج الاسدي والشارع خدمات. اخوان المحل وندليتوه هسه اي شيء يخص الحلاقة متوفر عندنا، من ميش، صبغ، بخار، تنظيف بشره، خصل، silver، ابيض، شكو شيء يخص الحلاقة باسعار تعجبكم ان شاء الله، وانا برسم الخدمة وتؤمرون امر. بص، سمعتوا التلويزات؟ كل شيء متوفر يم علاوي المحمداوي وما ينتهي مثل ما دلاكم بالمضبوط، وهذا رقمه والكل يتواصل وياه، حتى كابتشينو وتلويزات عم ابويا شيل.